دراغون بول. من منا لم يتابع تحفة أكيرا التي كتبت اسمها في عالم الأنمي والمانجا؟ لا يخفى عليكم أن دراغون بول هو أشهر أنمي في العالم إن لم يكن أولها. بسبب هذا الأنمي قد خرجت لنا تحف رائعة خلدت في عالم الأنمي كناروتو، ون بيس، بليتش. لا يخفى على أحد أنه لولا أكيرا لما شاهدنا هذه التحف الرائعة. ولكن كيف بدأ، أو بالأصح كيف خطرت لأكيرا فكرة دراغون بول من الأساس؟ هذا ما سنعرفه في هذا المقطع، بداية دراغون بول. وقبل البدء أريد التنويه أن هذا الموضوع مأخوذ من مدونة أراجيك الشبابية، لذلك حقوق الكتابة تعود لأصحابها، ورابط المقالة موجود في الوصف لمن أراد رؤية الموضوع مكتوبا أو زيارة صاحب المقال. وجب التنويه وشكرا لكم. بدأ أكيرا تورياما بكتابة الأنمي والمانجا الشهيرة دراغون بول في ثمانينيات القرن الماضي، وقد تم نشر أول عدد من المانجا في سنة 1985. ويعرف عن أكيرا تورياما حبه للفنون القتالية والأفلام اليابانية، وكثيرا ما تأثر بشخصية جاكي شان وبروسلي. وسبق لتورياما أن صمم شخصيات وألعاب وقصص لفيديو، لكن لم يلقى أحدها النجاح الباهر الذي حصل عليه مانجا وأنمي دراغون بول الشهيران. السؤال الأول الذي يطرحه المرء: من أين استوحى أكيرا شخصيته هذه القصة؟ بعد قراءته للرواية الصينية رحلة إلى الغرب، التي تعتبر واحدة من 4 روايات صينية كلاسيكية مشهورة، والتي تحكي رحلة سفر بوذا مع الملك القارد إلى الهند، والالتقاء بالكثير من الشخصيات والدخول في مغامرات لإنقاذ مدن وممالك خلال الطريق الطويل. جوكو الشخصية الرئيسية مستوحى من الملك القارد، حتى أن جوكو يملك ذيل مثل سابقه أيضا، وهو مثله خبير بالفنون القتالية. تتميز هذه المانجا بتقديم مواضيع مختلفة خلال تطورها، ورغم أن مركزها الرئيسي والشخصية الأساسية جوكو، بين بقية الشخصيات لا تقل أهمية عنه، بل وربما تطورت أكثر من ذلك خلال مسيرة القصة. تبدأ القصة بالطفل اليتيم المسمى جوكو الذي يعيش وحيدا، يلتقي بالصدفة بالفتاة ذات الشعر الأزرق بولما. يبدأان رحلتهما معا للبحث عن كرات التنين السبع، التي عند جمعها معا تستدعي تنينا يحقق لمستدعي أمنية واحدة فقط، وبها تستطيع أن تعيد الموتى إلى الحياة مرة أخرى، ثم تندثر في مختلف أصقاع الأرض منتظرة من يجمعها بعد سنة أخرى لتحقيق أمنية ثانية. في هذه الرحلة يتعرف جوكو على أصدقاء كثر وأشرار مختلفين، يتعلم الفنون من المعلم روشي، ويظهر قدرة أكبر من قدرة البشر العادية، ويشارك مع زميله كوريرين في الكثير من البطولات القتالية ليزيد مهارته. وينتهي الجزء الأول بزواج البطل الصغير بفتاة التي التقاها عدة مرات تشيتشي. ربما فعلا بدأت القصة بكرة التنين السبع، لكنها تطورت لتصبح أكثر من ذلك، تصبح قصة عن العائلة والتضحية وغيرها من القيم التي يسعى جميع الأبطال الخارقين لتأكيدها طوال مسيرتهم. تبدأ القصة الممتعة مع دراغون بول زد، وفيها نعلم أن جوكو ليس من كوكب الأرض بل من كوكب بعيد يسمى فيجيتا، وينتمي لعرق شبه منقرض يسمى السايانز. يمتد الجزء ليشمل 4 قصص رئيسية، وفينا نتعرف على ابني جوكو، جوهان وجوتين. تستمر مغامرة جوكو للدفاع عن كوكب الأرض، لكن هذه المرة ليس من قبل الأشرار العاديين، بل من قاتلين أقوياء جاءوا من مختلف أصقاع الكون ضد فضائيين وآليين وغيرهم. زواج جوكو وإنجابه لجوهان وبعده جوتين وعدد الشخصيات الكبيرة التي كثرت في دراغون بول تعطي الأنمي بعد آخر، بعد أن كان الطفل الصغير وحيدا وأصبح له عائلة وأصدقاء، لكن رغم ذلك ما زال جوكو يتعلم التواصل الاجتماعي الصحيح الذي لم يتقنه إلى حد الآن. بين السفر عبر الزمان ومواجهة الآليين ونهاية العالم مرة عدة، استمرت السلسلة لوقت طويل، لكن أحدها من الأسئلة التي لم يجاوب عليها أكيرا هو نهاية السلسلة، متى تنتهي؟ قد يستغرب الكثير عندما يعرفون أن أكيرا أراد من السلسلة أن تنتهي بعد أول جزء من السلسلة دراغون بول، ولم يكن مخططا لوصولها لهذه المرحلة. والمعروف عن أكيرا أنه لا يخطط لمشاريعه مسبقا بل يمشي بها مع التيار. فبعد أن قرر متابعة السلسلة بسبب شهرتها ونجاحها، فلقد قرر نهايتها عند الجزء الثاني من سلسلة دراغون بول زد عند مواجهة الكائن الشرير فريزا. ولكن مرة أخرى لم يستطع أكيرا أن يوقف نفسه عن الاستمرار في إنتاج المزيد من الخطط والأفكار ليكتب أكثر من جزئين في نفس السلسلة، وهو الآن يطرح السلسلة الجديدة. يا ترى متى تنتهي هذه السلسلة الرائعة؟ لا أحد يعرف حتى أكيرا نفسه. بعد الفيلمين الجديدين The Battle of Gods و The Resolution of F، يعود أكيرا بجزء جديد دراغون بول سوبر، والذي يقع بعد انتصار جوكو الأخير على شخصية ماجين بو. عودة الأنمي المشهور بعد انتهائه في 1996 يعتبر شيئا مميزا، ولكن لا نغفل شيئا في الأنمي قد يعيد إنتاجه بشكل جديد مؤخرا في سلسلة دراغون بول كاي، وهي إعادة إنتاج لدراغون بول زد مع دمج العديد من الأفلام ال13 الخاصة بالسلسلة وحذف المقاطع التي لا تحمل أهمية للأنمي للشخصيات العديدة. إذا من أين تبدأ؟ ليس من الضروري مشاهدة الجزء الأول من السلسلة برأيي، يمكنك تخطي الجزء الطويل نسبيا والبدء بدراغون بول كاي النسخة المعدلة والأفضل من زد بحسب قول الكثيرين. لا تشاهد دراغون بول جي تي وانتقل مباشرة إلى دراغون بول سوبر.
كإضافة للمقطع دعونا نستعرض بعض المعلومات عن دراغون بول. بعض الشخصيات التي كانت موجودة في دراغون بول اختفت لاحقا في السلسلة، لم يتم حذفها عن عمد بل لأن أكيرا قد نسي وجودها بالكامل. تستمر المعركة بين غوكو وفريزا لمدة 3 ساعات ونصف، مما يجعلها أطول معركة في الأنمي إلى حد الآن. تدور في السلسلة من بدايتها إلى نهاية دراغون بول زد حوالي 200 معركة قتالية مختلفة. شخصية بول ما تقوم بتغيير نمط شعرها 17 مرة. غوكو بطل السلسلة قاهر أقوى أشرار عالم أكيرا، يعاني من رهاب المشافي والإبر الطبية. شخصية ياماتشا مكروهة من قبل أكيرا لسبب ما، فهو يقوم بقتله في كل جزء من السلسلة. معلم غوكو موتين روشي يبلغ من العمر في نهاية دراغون بول زد 354 سنة. أراد أكيرا أن يجعل غوهان بطل السلسلة بدلا من والده غوكو، ثم حاول ذلك مع غوتي لكنه فشل بذلك بسبب عدم رضا المتابعين وإصرارهم على بقاء غوكو. تم إنتاج فيلم هوليوودي باسم دراغون بول ايفولوشن. لا أعتقد أن أحد شاهده وأعجبه. اقتربت من هذا الفيلم أهرب بسرعة، لا أريدك أن تكره هذه السلسلة بسبب غباء الكاتب والمخرج. عند تحول غوكو إلى غوريلا قام بقتل جده غوهان، ولم يعرف ذلك إلا بدراغون بول زد. شاركنا رأيك حول دراغون بول عندما تصبح القصة أكثر من 7 كرات، والسلام عليكم.